لا غولاسيون الثانيه اللي هي الكومونساليزم. دونك الكومونساليزم كوم ديفينيسيون هي l'organisme se nourrit de matière organique. Donc l'organisme se nourrit de matière organique sur un être vivant. بحال لوكا اللي كنشوفوه هنايا في الكروكوديل ولوكا اللي كنشوفوه هنا. دونك كتكون يا اما في الميليو بوكال في الفم، في البلاصه ديال الفم اللي هي لو ميليو بوكال اولا في لودو في الظهر اولا في الانتستان. دونك سون انترين دو تروبل شي سون نوت. لوط في هذه الحاله هو المضيف. دونك شكون لوط هنايا؟ مثلا لوط هو الكروكوديل كما كنشوفوا هنايا، وماشي بالضروره تكون لا غولاسيون غير في لي زيسبيس مثلا غير في لي زانيمو. دونك راه حتى في لي بلونط، حتى في لي بلونط كاين الكومونساليزم. دونك لو بينيفيس دو سيت غولاسيون ني با ريسيبروك، بمعنى ما كيكون ماشي ريسيبروك. علاش؟ حيت هذا كيستافد كياكل اللي عنده هادشي اللي الخز مثلا ولا لي ميكرو اورغانيزم اللي عنده هنايا كياكلهم، ولكن هذا لو كروكوديل ما كيستافد حتى شي حاجه. لو ميم كا هنايا ما كيستافد والو. دونك نزيدو نشوفو لا غولاسيون الثانيه مثلا ليير. ليير غريم سور لاربر. دونك لا ليير هي اللوايه. دونك اللوايه كتبقى تطلع كتلوى على ديك الشجره، وحنا كنعرفوا اللوايه شنو كدير. دونك من الاسم ديالها كنعرفوها شنو عاطيه المعنى ديالها من الاسم ديالها. دونك لا ديفينيسيون من الاسم ديالها لا ليير اللي هي اللوايه. دونك كتستافد لا بلونط، كتستافد هاد اللوايه، ولكن لا بلونط هذاك لاربر ما كتستافد حتى شي حاجه. لوكا ديال ليبيفيت، ليبيفيت نفس لوكا. ليبيفيت كيستافد، ولكن لا بلونط اوت اللي هي لا بلونط اللي هي المضيفه ما كتستافد حتى شي حاجه. دونك هاد لا غولاسيون سميتها الكومونساليزم. واحد كيستافد والاخر ما كيستافدش. بحال لوكا اللي هنايا زيرو اولا بلس زيرو. ليسبيس ان بلس مثلا هو هذا الطيور، وليسبيس بي زيرو ما كيستافد حتى شي حاجه. دونك هادو من الكومونساليزم. دونك كاين لا غولاسيون الثانيه اللي هي الامونساليزم. الامونساليزم كوم ديفينيسيون c'est une interaction biologique entre deux espèces dans lequel une espèce inhibe le développement de l'autre. دونك شنو هي؟ بمعنى ان واحد ليسبيس ما كيستافد والو، ولكن ليسبيس الثاني كيستافد، ولكن ليسبيس الثاني ما كيستافد والو، كيزيد بالعكس كيطيح. مثلا نعطيو واحد ليكزامبل. بحال واحد دابا في القضيه ديال لامونساليزم هو واحد ليسبيس اللي شنو الدور ديالو. دونك هو هكا من عند الله انه كي لو سيكل دو في ديالو انه كيدير توكسيك، مثلا توكسيك. دونك انه ديك لا توكسيسيتي ديالو هو بطريقه غير مباشره كي يدير داك برودويزي، كيفرز لنا داك كيسيكريتي داك التوكسيك ديالو لا بلونط، وما كيخليهاش انها دير لا ديفلوبمون ديالها اولا لا كرواسونس ديالها بطريقه غير مباشره. هو ما باغيش يقتلها، ما باغيش يحبس لها الديفلوبمون، ولكن هكاك هو كاين. هذاك هو الغول ديالو، ماشي ما كيديرهاش هكاك بالعاني، ولكن الغول ديالو هكاك. بحال صاحبك ما كيجي يبغي يلعب معاك ولا شي حاجه كيصدق عاملك العين. دونك بحال هكا هو باغي غير يلعب، باغي غير ينشط، كيصدق النيت عطاك على ما تقلب. دونك هادي كانت غير واحد ليكزامبل تيبيك، ليكزامبل نموذجي اللي كتعيشو. دونك فاش كتشد ليكزامبل كتعيش داك ليكزامبل كتفهم مزيان، كيكون ليكزامبل باين ومفهوم. دونك النوير، عندنا النوير هاد لا بلونط ديال النوير افيك دوطخ بلونط. كيف ما كانوا لي بلونط الاخرين كتوقع هاد لامونساليزم. واحد ما كيستافدش، ديما واحد ما كيستافدش، ولكن الثاني كيضيع. فهمتوا كيفاش؟ دونك هادي لامونساليزم. لا غولاسيون الثانيه اللي هي البارازيتيزم. الور البارازيتيزم عندنا بزاف ديال لي زيكزامبل ديال البارازيتيزم. اولا نشوفوا لا ديفينيسيون ديال البارازيتيزم. لا بارازيتيزم سي اون غولاسيون دون لو بارازيت tire profit. Donc le parasite tire profit en se nourrissant, en s'abritant ou en se reproduisant. دونك هاد لي زانتيراكسيون اللي قلنا كيفاش غياكل، كيفاش غيعيش، كيفاش غادي يدير لا برودكسيون ديالو او ديبون دو لوطر. دونك ديما هاد البارازيتيزم اولا لانسيكت اولا ليسبيس بارازيت، ليسبيس بارازيت ديما كيكون ديبون دو لوطر.
ديما كيكون خاصو ضروري داك المضيف، ضروري خاصو شي كائن واحد اخر باش انه يعيش. الا ما كانش ما غاديش يعيش. بحال لوكا ديال هنايا اللي كنشوفو في هاد لابان، الا ما كانش اللابان اللودن هادي ديالنا ما غاديش يعيش هاد ليسبيس. دونك ضروري خاص هاديك ليسبيس الاخر باش هو يعيش ويتغدى عليها، على داك لو سون ديالها يتغدى عليها. لوكا هنايا هذا ان بارازيت ايسي لي اوسي ان بارازيت. هادي البارازيت اللي هي لوتينيا، تينيا ساجيناتا اللي كتكون في لانتيستان، هادي اوسي ان بارازيت. شوفي كيفاش كدير. دونك هادو سو سون دي بارازيت. Donc les parasites, non seulement le bénéfice de la relation est unilatéral, mais le parasite est destructeur. Donc le parasite ديما كيكون destructeur، ديما كيديتروي l'autre، دائما كيديتروي. دونك هو اصلا كيبقى يتغدى عليه، كاع لي نوتريمون اللي كياكل داك لوط، داك المضيف، داك ليسبيس المضيف كيبقى يتغدى عليه الاخر. دونك هنايا فاش نقولوا على البارازيتيزم كنقولوا على الطفيليات، كنهضروا على الطفيليات، كاع لي فامي ديال الطفيليات كيف ما كانوا طفيلي غادي ياكل. و بارفوا مورتيل، دونك بارفوا كيكون مورتيل غادي يقتلو. ابار على كيديتروي هو كيديتروي لوط راه ممكن انه يقتلو. مثلا شوف مثلا واحد ليسبيس، مثلا ليكزومبل، انت وصاحبك، انت والصديق ديالك، جوج طلبه مثلا، حنا دابا كنناقشوا مع الطلبه. دونك جوج ديال الطلبه شنو غادي يديروا؟ كيجلسوا كيخدموا بجوج مثلا، كيخدموا بجوج. هذا كيعطي هذا واحد ديما هو اللي كيشرح والاخر ما كيشرح حتى شي حاجه، الاخر غير كيبقى يسمع. هنا كنقولوا يمكننا ندخلوا بارازيت، نقولوا بان راه داك الطالب اللي ما كيعطي حتى شي حاجه كيجي كياخذ كيمشي بحالاتو. هنا في لوكا ديال البارازيت، دونك كيخلي الطالب الاخر غير كيعطي، ما كيستافدش داك الطالب نهائيا. ولكن ممكن انك طيح في واحد لوكا ديال واحد البارازيت نيت، واحد الطالب اللي ما كيحشمش. فهاد لوكا هادي ديال يمكن له يدير مغتيل، كيمكن له انه مثلا يزيد يغدرك. دونك هذا في لوكا ديال البارازيت مغتيل. هادي لوكا ديال البارازيتيزم. والبارازيتيزم ماشي بالضروره كيكون غير في لي زانيمو، كيكون في لي زيسبيس فيجيتو. دونك مثلا لوروبونش اي لوترو بلونت. دونك لوروبونش ديما حتى هي راه بارازيت، كيدورو بها البارازيت، هذا هو لوروبونش. دونك ليكزومبل هي الفير هذا. دونك شو مثلا في هاد لو ديسان، لوروبونش هي الميم و بلونت اوت، لوست بلونت هي هاد البلونت هادي مثلا هنايا هي هادي، وهادو هما لوروبونش كيكون داير بها. دونك ديما واكل لها لي بوزوان ديالها، لي نوتريمون ديالها، ما كيخليهاش انها تعيش ديفلوبا على خاطرها. دونك هذا في لوكا ديال البارازيت. دونك بارازيت. دونك هذا البارازيتيزم. كاينه البريداسيون، و نرجعو عفوا. البارازيتيزم ديما كيكون اسبيس رابح و اسبيس ما رابح حتى شي حاجه، ديما اسبيس خاسر. دونك هذا هو البارازيتيزم.